سلام سلام فتواتن كبرانن أما العالم تركو نيشانا لي بيتسب كما يتخونو كل سلام أكزابير مسكن بوغني سلامي نسخاتكم ون ببزالكم هو سلامكم بزح ترف كل لي بعلتم ولا تسفعية أنكو عدما ناو لي بسلام مزاقم نيلو معنتي فيديو نازقون كعافلي بزبالة فيديو إيا مزيلكم زنيهو كم ذات رئواز اللهم واقع فرج ببعينتو ببدرجو واقع تلفزيون ون ببعينتو ببدرجو واقع صفاون تمساسالو مالتيو كندين هون نزل حنتي بحنتي كنقركم إياه سكع فيديو في السامن نشان لي حدش تزهركم سبسكرايب نبرازهونكم كعا لايك شر نتقور لي بتحت الناي لاو لايك شر نتقور لي كابلبينا مسكن قيادك عبيت وي معري እንግዲህ በመጀመሪያ አንሪኦ ዋጋ ፍርጂ ኮውን ባይ ዘ ወይ ዘን ፍርጂ ዚን ገይረክ ፈተየን ከሞት ማለት እዩ ሕብረን እርሳስ ከለር ይንዮ በጣም ደስ ዝብለካ መስማንም ናይ ገዛ ሕብሪ ዝኸይድ በቃ ደስ ዝብላ ከለር ይጣነ ወይ ጻዕዳ ወይ ካለ ኮንኩን ዝፈቱ ከምዚ ወጥ ነገር በቃ እርሳስ ነገር ሕብሪ በጣም የንቆናጁ ስለዚህ ክብራት ሕዋቴ ነይዚ ዋጋ ዚ ኣብዚ ሕዚ ግዜ ክንደይ ይሆን ዝል በዋጋ ፍርጅ ክንጀምር ካለና እንግዲህ ሱምና ካውሃኒ ናይት ፍርጅ ክንደይ ሊትር ይሕዝሩሞ ከንርኢና ማለት እዩ ደቃቢት ወይ ማዓሬ ብናይ ፍርጅ ክንጀምር ካለና እዛ ትሪእዋ ኣለኹም ዓባይ ፍርጅ ሪኢኹም ወሪ ሓንቲ ዓባይኛ መናእሳንያ ከመይሰን أربعة عينات هنا أبزي كاب كارتون تفتيحن زلا كالي يقولون له يجن تمساسال يجن زين ريحهم ون نمر عي تمهيلن بدقة تسريع عن زني وعين سلزي تاني مجمرة عباي فرج زنيها كندي لتريان تلكمني أفضل مجمرة الرجل تخافي تيازني هو بايزوي وشتو دقيقو خافي تأزريكم زلا خريوه ناي لعلو ريوه بتعمي يسفيح عوديو زين من بري دريتكم عين بيت سويها لهم بطعم أخليه يزبل زرزرو ناي تحت قول رأيوه سلسة مدردر هو كأوخ عنه تحت خامسو تسحابي خمس تسحابي سكون يكون عين تسيزا تحسكعة أنلوه قمت رمو كمزي مسل صفحاتون كمزي مسل بطعم قنجة فرجيو مالتي قنجة لكم كلكو معواي مسفحو مالت أيام سلازي نايز فرجو زي عينت سمو موريلو أوربيتي بحال أوربيت كوينون كندي لتر يحسلكم لك عني تاني مجمرة تريوال لهم ذا خفيت يازنيهم مالتيو 325 لتر يا تحز مالتيو 325 لتر كتحز كلا نايزي أواقع كندي نيهو تلكمني لترا 325 يا انجدي بتعمي مكاكلينيا عبيز ولتيا نايزي واقع سوسان شوعتن شحن حمش سميتن دميلومني نيمج الرشا جزاء النزوخانة رمو يا حمش سميتك أرنيسم سوسان شوعتن شح إلو ما مالتيو كبرات حواتي كاو موديلو أوربيتيو يا موديلو مكفر عليه خيل سامسونج لو كالي خالي له بقولك أنا مو هذا كفر عليه خيل ناي أوربيت كن 395 لتر سوسان شوعتن شح زي من الوقت هكذا مع عدوايو هل كتم عدو وزازلو كوس النسي خليو زيكن أكتم عدو أيو أخصم ليو شراء أكالي خالي عدي أي أمه أو زي حسرت خيندمو كابزي جزيهم توصلوا مالتيو بتشاكن زحشوا عدو مثلا انت زي تقاقي كوخ عني أتقلنا بخالاي درجة فرج نريو دمو مالتيو بخالاي درجة نريو كل 750 لتر زحزيو عفت عباي فرج زلا مبل كاليتي للدحري أزلا مالتيو كل 750 لتر يا نسون أوربيتيو تأنيها يو من أسا مالتي يقع مستعب عز النهاية نايزي واقع دمو سوسان حدن شح أوربيتيو كل 750 لتر يا سوسان حدن شح سلازي مجزاها زي أريكا 5 شح حاني دحري زي مملاس زعباي مجزايا مالت بايزو يا عاودينا من إشتين زلواغا ديسكاونت زلوا عبيت أحطاتيو سلازي كم جات مثل كأوخ عني كالي عينت موديل دومو بابلر زبهال كعني زي أوربيتي لكمي بابلر تبهار دومو أفسا من بس هالسيت إنها سعدا في خمزي نقول نز إنها سعدا ورقات نقول نز إنها نسا مالتيو نهاتا كندي لتر ياتي لكمني كالتميتن 50 لتر كوينة نايزي أواقع خعني 53 شح مالتيو 53 شح بابلر استبهالة 352 لتر 53 شح
ካብኡ ከዓኒ ብጣዕሚ ንእሽተን ድሕር ደልይኹም ደሞ ኣፍታ መበራብዒት ዝኒሃ ንእስ ዝበለት ማለት እዩ መበራብዒት ዝኒሃ ካብታ ዓባይስ መበራብዒት ቆፂርኩም 210 ሊትር ትሕዝሩ እሞ ንሳ እውን ኦርቢት እያ ሞዴሉ ማለት እዩ ናይዚ ዋጋ ደሞ 50,000 ማለት እዩ ናይዚ ዋጋ 50,000 ተባሂልኩም ነይኹም ስለዚ ዋጋ ፍርጅ ብክልተ ዓይነት ሞዴል ኮይኑ ሊትር ደሞ ብዝተፈላለየ ከም ትዝረኣኹምዎ ዋጋኡ ከምዚ ይመስል ስለዚ ካሊእ ቦታ ጠይቁሞ ክትገዝእ ትደልዩ ኣብ ከተማ ዓድዋ ገዚና ነብፅሐልኩም ንኽእል ኢና ማለት እዩ ክብራት ኣሕዋተይ ካብኡ ከዓ ሕዚ ቀፂል ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረ ቀፂልና ንሪኦ ሕዚ ዋጋ ቴሌቪዥን ይክኸውን ዋጋ ቴሌቪዥን እውን ከምኡ ናይ ባዕሉ ሞዴል ናይ ባዕሉ ኢንች ኣለዎ ሓንቲ ብሓንቲ ከዓ ክነግረኩም እየ ላይክ ዘይገበርኩም ላይክ እናገበርኩም እዛ ቪድዮ ተኸታተልዋ ናብ ካልእ ሰብ ከምዚ ዓይነት ሓበሬታ ንዝደሊ እውን ሼር በሉለይ ናብ ኢሞ ድዩ ናብ ቴሌግራም ናብ ፌስቡክ ናብ ቲክቶክ ሼር በሉለይ ማለት እዩ ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረ ሕዚ ከዓ ዝነግረኩም ዋጋ ቴሌቪዥን ይክኸውን بايزوي فرجون نشتين ترليهم نايميت 20 لتر ون اللاتكم إياه سبب زعم هجازي خليو حزي واقع فرج واقع تلفزيون يخنقركم واقع تلفزيون يخنقركم كله 4 إنش زخنة دبل سكرين مالتيو دبل سكرينيو مالت روجي دبل مالت حزي سلكنا نهودو ናይ ባዕሉ እንሄዎ ምስ ሙሉእ መስትያቱ ዝመፅእ እንሄዎ ካብኡ ከዓ ንኸይስበር ኢሉ እውን ንዓይንትና ከበር ንክኸውን ከም ከበር ገይሩ ንክሕግዘና ዓይንትና እውን ንኸይጎደአና ስልኪ እውን ንኸይጉዳእ ብላዕሊ መስትያት ንውስኸልና እዚ ማለት ደብል ስክሪን ይበሃል ነዚ ቴሌቪዥን ከምኡ ደብል ስክሪን እዩ ምናልባት ደብል ስክሪን ዘይብሉ ክቕንስ ይኽእል እዩ ኣብዚ ከብራርህልኩም ዝኽእል ነገር ማለት እዩ ስለዚ 43 ኢንች نايزي واقع 47,000 زي ون أكتم عدوايو نايت تلفزيون موديل سومو دمو أوسكار يبحال مالتيو أوسكار يبحال 43 إنش 47,000 تابعيلكم ليهم باي ذا واي إذا بلعلي تريوا زلهم 3 زين بلعلي تريوا زلهم 3 43 إنشين مسفحان معبين نساتني مثلا 47,000 نايتا تلفزيون واقعيا كالي من ما يكاتتن اتخالي زليو ناي بعلو اكسسر دومو كالي واقع اللو نايتا تلفزيون بتاعيا 47,000 مالتيو سلازي كمزي يمثل مالتي كبرات حواتي ناي تلفزيون واقع سلازي اوسكار كلكم كاللخو كالي عينت كعني لافي زبهارلو ليدر زبهارلو نايزا أوسكارنا لابي ليدر سوهنا 3 عينة موديل ب43 إنش نحر أخينو ب43 إنش 47,000 حيان مالتيو إذا استفعلي عين موديل قابل عليك قابل تحت كل خليو نايتاف تاجزاز أي كل زنرت كن زين عين موديل نيران 34 إنش أي واقع كم زين مثلا مالتي لك عبي شوي لازم نيفرجنا ناي تلفزيون نزي مثل كاوخ عني ناي ترابيزا مجب مبلعي ناي مجبي مبلع ناي مأخل بربعة معازن الحر أخوين رمو بخندي واقعتي لكم نسو ب20 حادنشه نافت فيديو مخاريكم እንግዲህ ክብራት ሕዋተይ ጫፋት ረአላ በደንብ ይቀርጽኩዋን ነው ይቅርታት ብቻ ግን በጣም ያ ቆንጆ ሞዴላ ዝሮ ግን ናይ ማእኸል ጠረጴዛ በርባዕተ ማዕዝን እቲ ናይ ውጭ ቀዳማይ ደረጃ 21,000 ማለት ናይ ማእኸላ ኣብዚ ከዓኒ ዘሪአኩም ዋጋ ሶፋታት ይኸውን ዋጋ ሶፋ ሞ ዘረባ ይብሉን እውነት ዘረባ ይብሉን ማለት እዩ ክብራት ሕዋተይ ንሕና ብደገ ኸይድና ክንድዚ ሕዚ ብድሕና ቅድሚ 2-3 ወርሒ ዝተቀረፀ ሪእና 16 ገለ ሞነርኢ ባእዚ ሽሓኒን ይሁን ንብል ዓዲ ዘለዋጋ ግን ካልእ እዩ ኣብዚ ሕዚ ግዜ ናፍጣ ካብ ዝውስኽ ዘሎ መዓልትታት እሞ ዝኒሄ ዕዳጋ ክነግረኩም ኣይክእልን ብቻ ግን ፈጣሪ ነገር የለን ግዜ ከም ዝምለስ ተስፋ ንገብር ማለት እዩ እዛ ትሪእዋ ዘለኹም ጻዕዳ ሶፋ ብዘይ ጠረጴዛ ማለት እዩ እዛ ኤልሽ ብዝረኣኹምዋ 130,000 እያ እዚ ደሞ ስቑኢሉ ክንደ ገዛዕ እዩ ዝኸውን نايزي واقع خليته تلنصبق 160,000 مالتي ترجزني 160,000 اذا تريوا لكم دمو 130,000 مالتي زي 130,000 لا مጨረሻ تدرادي رس يخم بعلي غيره 120 زرزرق 130 يوم زولخا كاو خاني اذا منصاف تغورل زلا ازي مالتي زوزني صعدا صوفا دمو 140,000
قاري مني كموت نصوفاس 140 نصوفاس 160 شح قاري مني يو أنا الساعة 8 شح خميس إذا سفاري كركب يخلي بالنيرة مالتي لكاس أبوي نين وين تمثلتهم ستحدث كمزي كتسمع كلا خاينة زوزني صوفاس تايديو بتعمقو يعوي ومعز واقوس 160 شحي لكمية جنكا ندعي سؤال سكندري عايزكم من دسيلن بقى دسيلن نسو من ساعتن قدامي درجة أيام زر وقل حزست خاف مباريخ مريخم تيدو خندم تعيس خون أنا زفوتو زين إيدن بق أتنزل على بتشندعي قنجو صفاتها هلا أنا خابزي ندعي أنا إيه اللي شبده هون تحشن بر زياد حزي تيدو صفحت أيو تسألك جزا مود منامني بقى أنا بسرق أدس هيفلنن دس زل صفاي رخبكم بقى همتي أنا عيني أبرسيس إلى يزنبركم أبزي زرع خوان دسيولن أبزي أنا إيه اللي شبده هون تحشن بر مالتي ونالك عبيت ويا معري زرزرقن صفا بالطعم يوسيخو بفلاي صفا بالطعم يوسيخو مالتي كبرات حواتي إنه كميتن سوسان إسكا 120 130 يزنيو صوفا بيلشب نشتني أنس يا 120 130 هاوتي رومو 160 140 شح مالتيو زين ثلاثة عن صوفا ينوا 160 130 140 مالتيو كم زي مثل نايلو ما عنتي أبكته مع عدوى زلو واقع كم زي يزمثل نيرو كابزي بزي لك عني كطيق لكم تريدي ونجر تليو أكومنت صحفوا ليكم حنت قرأت النزل خام ناي تخاتلتي زتحتت كوا أكومنت تزحف لي ناي تأشمو ناي لاوندرنا ناي استوف زي ناي سلندر مالتي بسلندر يسرح غاز زي ناي عد عرب نتقاملو فرن مالتي ساعتين كلتيني أريان إيه ساعتين كلتين دم مشاتشيك سرحان تسفاي قبل نيلو ما عند زنار الفيديو كم زي مثل نيرو أنا كاز عراقا خاف تلفزيوننا كاو صوفا كاف فجر قهوة صوفا أي بطعمه خبيرو تلفزيوننا فرج بتاع يحيش مالتينا نسخهم كمانيو خبيرو مانيو قنجون هنزل أكومنت صحفوا لي ذا فيديو زي أسكع مجرشان الحرة سمعهم من تخينكم أكومنت حمش تقدرنا لكم صحف لي مالتي يا نحلي سمعهم وارمو صيلكم توزع لهم زرزرقن اسكع فيديو في زعمن نستخدات لكم لي حمش تقدرنا صحفكم لي ووزقوا إنها كبرات حواتي بتعمي أسوتوكم من خبركم من سلسلنايو باي باي.